ثواني بص انا الكوتش بتاعي باظ كده. هتنتحر ولا ايه؟ حط من فوق الكوتش. لا حط من فوق الكوتش. البس بقى الكوتش بتاعك. البس ايه؟ انا مش هلبسه ده مش هلبسه. انا امشي كده امشي كده. بما ان انت عندك بقى حاجات جامده وكده حبيبي انا هعمل لك حاجه اهم حاجه ما تخفيش الشغل. لا. الله يخليك. مش هخفولك ما تخافش. انت جننتنا من الصبح. عايز اي دبل او اي خواتم اي حاجه عندك بس ما تكونش مفتوحه اختار اي دبله منهم. اي واحده نلعب بيها يا عم. هي دي اكيد. اه مش عايز تغيرها؟ لا متاكد؟ متاكد. ماشي اهي خلاص خد دول. بس هي مقفوله اهي من كل النواحي. انت هتعمل بيها ايه؟ اهي اقطع هيعمل بيها حاجه يبقى اقطع يا عم طز في ليه؟ ما عشان لما الورق. تيجي مش تبيعها. مهم، مش عايزين نبيعها. على دي انت كده احنا بص احنا المره دي هنركز معاك جامد. عايز يعرف انا تعالى انت واقف لي بس ما هنا تخفيش الدبله وانت خليك واقف هنا. طب بص خلي الدبله معاك الاول هنا كده. ماشي. هات الكرسي ده. ادي الدبله هتعمل بيها ايه؟ بس اقعد. لا مش تقعد. خلي بس الكرسي ده هنا. ماشي هي مش مفتوحه ها. مفتوحه ايه؟ انا عارف بس خلاص ماشي. بص بقى عايزك ارفع اي رجل. ارفعها فوق هنا. ايوه يا عم مش هطلع دي. انت ما بتصدقت. هنشوف اخرتها. عشان شاورت له عليها. طيب بص هنشوف أهي. اخرتها. الدبله اهي زي ما انتم شايفين اهي مقفوله من كل النواحي كل الاتجاهات صح كده. تمام. هتعمل ايه بقى؟ بص بقى ركزوا كده. لو انا مسكت الدبله دي وجيت عند الرباط من قدام هعمل كده. ركز. ايه ده؟ ثانيه. ايه اللي عملت ده؟ ثواني دخلتها ازاي؟ ايه ده؟ جوه ثانيه يا عم. ثانيه الله يخليك بقى. ده ثانيه. ما تتشالش ازاي دي؟ ارجع الكوتش. او استنى ازاي؟ هقول لك انا. طب هو يخرجها ازاي طيب؟ هقول لك انا ثانيه. لا استنى هقول لك انا خليها يا افكها. عم ثانيه. انا مش فاهم. انت دخلتها ازاي؟ ما هكمل لك انا هخرجها لك. هترجع الزمن؟ لا مش ارجع بالزمن عشان عم تصرف. لا. هتجننا. بص هي عشان تتفك لازم يبقى في عقده زي دي قدام صح. قدام ازاي؟ مش يعني تبقى عقده نفك عشان ما نفكش. طب هتجيب عقده ازاي من طب بص يعني ارفع رجلك الثانيه اللي انت ما كنتش عايزها من شويه. ارفعها فوق. حلو قوي. بص شايف الرباط ده؟ بس تعالى كده شويه عشان الكاميرا. ركز معاه ركز. انا تعبت من التركيز هادي ايه دي فاضيه الرباط اهو. هعمل كده. بص انت هتجننا معاك وبص مش ناقصه. ده باش ايه اللي عمله ده؟ ده قطع. ثانيه. انت بوظت الجزمه. لا احنا هناخد ده بس مؤقتا. ثانيه. مؤقتا. ده اوريجينال. نزل رجلك. ما خلاص نزله. ارفع الثانيه. ايوه ارفع الثانيه. انا حلو قوي. بص هاجي هنا قدام بس خلي بس الدبله دي هنا كده على جنب. خليها على جنب بس كده. بص هاجي هنا. هاجي في النص كده. هعمل كده. ايه ده يا محمد؟ ثواني بص. انا الكوتش بتاعي باظ كده. بص كده. انا عايز افهم مش هتلاقيه فاهم راح حاجه يتفك خالص. بص بكل سهوله هنخرج الدبله. الكوتش بتاعي ازاي؟ مش مفتوح. الكوتش بتاعي ايه ده؟ دي الدبله سليمه. ده بص اهو الدبله طب استنى اكيد مش هتمشي يا كده. عم الدبله ملبوسه. اكيد مش طب هتمشي انا كده. عايز اعرف حاجه. يعني انا ازاي همشي كده؟ هظبط لك انا الدنيا. بص هاجي هنربط ده تاني كده اهو. يعني دلوقتي فيه ربطتين؟ لا عادي انا امشي ازاي كده؟ بس احنا ربطناها خلاص. بس هعمل كده تاني اهو. هعمل كده اهو. ايوه خدناها. ممكن ترفع رجلك التانية. ارفع رجلك اوعى التانية. تكون عملت حاجه في رجلي. لا هرجع دي إيه يا عم مكانها. ده؟ ما تخافش ارفع رجلك التانية. ايوه بص اهي رباط. هاجي جوه هنا كده. ايوه استنى بس عشان الناس ما تقولش ان هو لازق ولا حاجه. احنا هنفكه هتلاقيه برضه اتفك وبقى شغال الكوتش بتاعك زي ما هو عادي جدا. لا الكوتش كده الكوتش انت اتلبست اصلا. هتنتحر ولا ايه؟ حط من فوق الكوتش. لا حط من فوق الكوتش. يا عم ما تجنناش. هتقع الكوتش يا عم يكون انت ايه اللي عملته ده؟ الكوتش بتاعي يعني انت بس بتعمل ايه؟ انت بتعمل ايه؟ بتعمل ايه يا عم؟ هاتي بس بالناس الاول. ايه رايك؟ انا عايز اعرف دلوقتي انت. لا الفردة الثانية
حطها هنا حطها وانت بتقلعهم ليه؟ لا التيشيرت اخلع التيشيرت خلاص جبت اخري. يا عم انت هتجننا. كله خدعه، مش انت عايز تتجنن؟ ده انت هتجنني. خدعه ايه؟ الدبله مقفوله بص ودخلت ايدك بلاش بقى البضاعة عشان ما تختفيش. ما تمسكش الخاتم ده. انا اهم حاجه عندي تبقوا مبسوطين. أنا هفهم. مبسوطين ايه؟ انا مش هنام. يبقى الناس اللي بتتفرج دي اكيد هي مبسوطه، اكيد الناس دي مبسوطه. الفيديو لو عجبكم اعملوا بقى لايك وشير والحاجات الحلوه دي. ما تنسوش تعملوا اهم حاجه شير للفيديو ده عشان يوصل لكل الناس. هتلاقوا جنب الاسم فوق في كلمه متابعه، دوسوا عليها عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديده. اهم حاجه ما تنسوش الشير. شكرا، بحبكم، سلام. البس بقى الكوتش بتاعك. البس ايه؟ انا مش هلبسه ده مش هلبسه. انا هتمشي همشي حافي؟ كده. همشي كده. هتمشي حافي؟ همشي برباط ممكن يتفك مني في اي لحظه. همشي كده، همشي حفيان. ليه؟